سلام واضح، معكم روعة صانعة محتوى. إحساس زوين الحمد لله، تاني مرة كنعيشو و ان شاء الله الدريه صالحه. ما غاديش نكذب وغادي نقول بانه ريسبونسابيلتي سهله، بالعكس كاينه لا ريسبونسابيلتي، مي كيبقى دائما انه واحد السنتيمون اللي زوين بزاف، وانعاود نقولها له لا يحرم شي وحده يا ربي من هذا الاحساس. انا هكاك شي دوموند ديال شي كولابوراسيون مع اون مارك اكس ولا ايغريك، دونك اول حاجه كنشوف واش هاد بالضبط هاد لو برودوي هذا واش انايا بحال كيماتشي معايا. الا كان عاجبني لو برودوي كنقول بانه هاد البرودوي اكس وي سا مانتيريس، دونك كندوز لا فاز الثانيه اللي هي انه كنتيستي لو برودوي ضروري. دونك ناخذ لو برودوي كنعطيه واحد الوقيته اللي كنجربها فيه، الا عجبني لو برودوي دونك كنكمل في لو كونطرا ديالي كنقول وي صافي غادي نخدموا عليه ان شاء الله، الا ما عجبنيش لو برودوي دونك كنرجعو وكنرفوزي لا كولابوراسيون تو سامبلومون، لانه كنحط دائما راسي في بلاصه الناس اللي كيتابعوني، والثقه ديال الناس ديما تنقولها بانه شي حاجه اللي كبيره وعظمى. دخلت المسرح في اول عام ديالي ديال لافاك، لقيت بانه انفان كاين شي حاجه اللي كتعجبني هو انه نبدا التمثيل ديالي وهادشي هذا كامل. دونك كنا كنديروا عروض مسرحيه تمايا، ادريت ما فين تلاقيت براجلي، لعبنا دي فيست تياتر اونصومبل. اي وحده واي واحد كيتفرج فيا وباغي يدخل لهادشي ديال الريزو سوسيو، اول نصيحه غادي نقول ليه هو انه ما يسمحش نهائيا في القرايه ديالو. القرايه شي حاجه مهمه بزاف بزاف. صافي قلت بسم الله في هاد لي ريزو سوسيو، راه لا كونديسيون الاولى اللي كانت ما بينه وما بين راسي واللي كانوا قالوها ليا والديا وراجلي هي انه باغي تدخلي في هادشي تكملي القرايه ديالك تشدي ديبلوم ديالك وهادشي ديال اون باراليل، انه الناس كتعطيك احكام مسبقه كتحكم عليك بالخايب بلا ما تعطيك فرصه بلا ما تحاول تقرب لك كثار. حب الناس عاتي لا يوصف، ان وحده ما كتعرفيهاش ما كتعرفيهاش عمرك ما شفتيها هكا فاس، هي كتعطيك واحد الدعوه زوينه بزاف. نهار هكا كنشوف راسي وقفت على شي حاجه كنلقاهم بانهم بجنبي روعه احنا معاك. اللي غادي نبغي نقولها لكاع الناس اللي غيتفرجوا فيا ان شاء الله من خلال واضح هو انه كنبغيكم بزاف، وشكرا بزاف من كل قلبي على الدعم ديالكم النفسي المعنوي، وكنقولها لولاكم ولولا الله سبحانه وتعالى بيان سور، وحتى الخدمه ديالي ما كنتش غادي نوصل لهادشي اللي انا فيه دابا.